جايبه لكم النهارده يا جماعه عرض لانجري ما يتفوتش، اسعاره من 45 جنيه و45 مش لانجري شعبي، وهفتحه معاكم كمان في الفيديو تشوفوه. حاجات نص لوكس، حاجه محترمه للعروسه، عندنا تشكيل حلو جدا من لانجري. حابه اقول لكم ان عندهم كمان اطقم الدخله بتاعت العروسه الاربع قطع بالوانها ابيضات، اللي هو الروب والكاش، حاجات اربع قطع كانت ب 150 جنيه وب 130 جنيه. عندنا اشكال كتير جدا من بدل للرقص باسعارها كلها، عندنا العبايات الزبده، عندنا الحاجات المقاسات العاديه والخاصه، ونيجي بقى لده كل قسم، ونيجي قسم الترندات، الحاجات اللي بتشوفوها على الاونلاين بمبالغ كبيره ب 400 و500 النهارده هتلاقوها ب 150 وب 170، حاجات لوكسيات وكلها ترند. الاشكال اللي انتوا بتشوفوها معايا دي كلها هتلاقوها معانا النهارده في الفيديو. عندنا الشغل الستانات بتاع العرايس هتلاقوه موجود، شغل البيك سايز كله بالوانه، اي موديل بتشوفوه الوانه متاحه، واللي يروح تبع مكه هيكون ليه خصم 20 جنيه على كل قطعه موجوده في المكان، هتنزله من ثمنها من التليجرام 20 جنيه وتقوله تبع مكه، العنوان اخر الفيديو على بركه الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. ازيك يا انجي؟ ايه الاخبار؟ عروض بقى اللانجري عند سنتر النصر، اسعارنا بتبدا من كام؟ 45 و45 مش حاجات شعبي. لا لا لا، حقيقي بجد حاجات روعه جدا. تمام، هنبدا نشوف مع بعض كده ان شاء الله. نبدا بالتايجر. نبدا بالتايجر. كل العروض دي النهارده ب 45 جنيه. بس عايز اوريكم الصوره. الصوره بصوا كده اهو، الصوره هي يا جماعه، ده النهارده ب 45 جنيه. حبيت بس اوريكم الصوره مع الشكل، يعني مش شعبي، لا ده ب 45 جنيه بالبنش بتاعه يا جماعه، يعني بصوا لا وكرانيش وبتاع، ده هي خياطه بال 45. تمام، ده ب 45 جنيه. تسلم ايدك. تمام، على 45، وده تحفه برده، ده حلو قوي. بصوا الصوره ايه، ده ب 45 جنيه، ركزوا في كل قطعه. بصوا الله، حلو والله، تحفه برده، على 45 جنيه. تسلم ايدك. تمام، عندي برضو حاجه ثانيه قطعتين، دي قطعتين برضو. ورينا الصوره بقى عشان ايه يفهموا. بص ده ب 45 جنيه، حلو ده، على 45، ونفس البوستر، يعني الشغل اللي هو نفس البوستر. اه تمام، برضو مع البنش بتاعه ب 45 جنيه، حلو ده. بص ده برضو حلو قوي، ده برضو اهو على 45 جنيه. تمام، اسود والوان ولا اسود بس؟ شاهد اسود والوان ولا اسود بس؟ لا اسود والوان. اسود والوان على 45 جنيه. تمام، قطعة تايجر روعه، تايجر برضو كل حاجه. بصوا كده، لا خليه ايوه عشان الاضاءه بس. تمام، على 45 جنيه، هنشوفه مع بعض برضو. الشكل بره هو وطويل، هو اللي جوه بالظبط، والحاجات دي تبان في اللبس، شكله تحفه يا جماعه، على 45 جنيه. تسلم ايدك. تمام، ب 45، حلو قوي ده. تمام، اللي جاي ده فظيع ومختلف والله، حلو قوي كمان عشان الابيض بتاعه حاجه جديده. ب 45 جنيه يا جماعه، ابيض في اسود تحفه. خد سكرينات بس على كل الشغل اللي انتوا عايزينه. الشحن عندنا من قد ايه؟ كل ده النهارده ب 45 جنيه، والشحن عندنا من اول قطعه على 45 جنيه. تمام، حلو دي. في اشكال كتير بقى 45، عشان ما نقعدش نفتح لكم كتير. بتاعته برده ونشوفها، وريني برضو. اه طب خليها كده عشان الاضاءه. كل ده ب 45 جنيه، حلو بالوانه نفس اللون. اه الالوان دي جديده، خلي بالك، ازرق ومبيت. كل ده النهارده بس ايه، سوري انش، خليها كده عشان الاضاءه. كل ده ب 45 جنيه، بصوا كده هوت شورت، حاجه هوت شورت اهو برضو ب 45 جنيه، حلو. وبصوا ده برضو، ده كاش قمر على 45 جنيه، ونفس الشكل يا جماعه، مفيش اشكال بس كتير على 45 جنيه. بصي عندنا اشكال كتيره بصو جدا، كل ده 45، غير اللي بصوا كده 45 جنيه، كل ده ب 45، بصوا كاشات ب 45، كل ده ب 45، زبده ب 45 جنيه، ركزوا معانا، ده اللي فتحنا منه ب 45. بصي الشكل ده كمان، وريني كده، بصوا اهو ده برده ب 45 جنيه، حلو ده على 45. تشكيله ال 45 كتير جدا يا جماعه. تمام، هتلاقوها على التليجرام، والشحن هنا برده من اول قطعه. نيجي بقى العرض لوكسيات، واول مره اشوف حاجات فظيعه. بصوا الجمال حلو قوي ده. النهارده كام يا يا ده هيبقى 170 بدل 170 170 بدل 190. حلو، الخامه فظيعه، بصوا كده اهو، ده ب 170 جنيه بدل 190. ده اللي هو اللانجري، والقاب بتاعه كمان مبطن، الطويل بتاعه، الطويل والقصير. تمام، ورينا قطعه، ده الطويل شويه، ده الطويل. اه ده حلو ده برده قوي. بصوا الجمال، على 100 كام؟ 175. التاني الكوب بتاعه مبطن، ده مش مبطن، عشان بس ايه ما يختلطش عليكم الامر. ورينا يا شاهد بعد اذنك. بصوا الشكل ده حلو قوي ده على فكره.
الشغل ده كله يبان قفل ده انا معاكي. أيوة. الشغل ده كله يبان في اللبس. بصوا بصوا قد ايه يا جماعه، حلو حلو قوي. كل ده بكام؟ 90 كيلو. بكام ده يا شباب؟ 170 بدل 190. 170 بدل 190. على البوستر بتاع يبان برده، هيبان اكتر. بصوا ده برده، الله، تحفه. في الوان مختلفه والخامه خطيره. الخامه بتاعته حلو قوي. وكل ده على 170 بدل 190. 170 حلو قوي. ده كله شغله لوكسيات، زي ما عندنا العالي عندنا الوسط والهادي، عشان بس تبقوا عارفين. والابيض بتاعه تحفه تحفه، عرايس شكله قمر، حلو قوي يا جماعه. كلوش على 170 جنيه كل ده. تمام. بصوا برده شكله في اللبس، وريني كده بعد اذنك يا انجي. ده كله النهارده على 170. بصوا ده اللي احنا فردناه، ده الشكل الثاني برده اهو على 170. الوحيد اللي هو الفرق خمسه، اللي هو 175 الطويل. الطويل يا جماعه اللي هو ده على 175 جنيه. بصوا ده برده كل ده على 170 صح؟ 170. كل ده ب 170، حلو قوي. تمام. واللي معاكي ده نفس السعر ولا ايه؟ بصي شوفي اهو، ده برده كام ده؟ حلو ده، ده برده حلو قوي. ده كام برده؟ ده ب 100؟ 100؟ 100. الله، ده استك مضغوط من النص، شكله حلو. والخامه زبده على 100 جنيه النهارده. تسلم ايديكي. تمام. نيجي بقى لطقم العرايس. تمام. العروسه زلت زفاف، والخامه خطيره حلوه. وهي يا دوبك بصوا لمسه بسيطه في الكم وفي الكاش. كام النهارده دي؟ 155 بدل 175. طقم كامل ب 155 بدل 175. والابيض اللي ناس كتير ما بتلاقيهوش، حلو قوي ده. تسلم ايدك. تمام. بصوا الحته القمر دي، ده شغل لوكس بقى. تمام. حلو قوي دي، وكلها مصانع يا جماعه وبراندات من اول ما بدانا ابو 45 جنيه اصلا. بصوا شكلها حلوه برضو، استك من ورا، وده الشكل من قدام. بتمط استك الجبير. جبير استك يا جماعه. وده خامته فظيعه. وده النهارده كام؟ ده 200 بدل 220. 200 بدل 220. اللي عايز حاجات عاليه موجوده، اللي عايز اسعار هاديه شويه موجوده. ده اللي هو البوستر بتاعه ده قبل ما نبدا. بس ده صح، بس ده لون تاني منه. ده البيبي بلو بتاعه. ده البيبي بلو. افرد لنا انت بقى كده. بصوا شكله تحفه اهو يا جماعه. ده النهارده على كام؟ ده ب 175 بدل 195. بدل 195 هيبقى ب 175 جنيه. تسلم ايدك. تمام، حلو قوي. اتفضل. هنيجي لقطعه تانية زي كده. بصوا الشكل بتاعها، افرد لنا بقى كده يا انجي. بصوا الجمال. دي النهارده هتبقى بكام؟ 175 بدل 195. 175 بدل 195. عايزه اقول لكم هي طبقتين على بعض يا جماعه، يعني طبقه تحت زبده وعليها طبقه تل. بصوا الشكل والجمال، حلو قوي. اعذرونا بس المكان ضيق، بس هنعرض لكم برده. دي النهارده قلنا هتبقى 175 بدل 195. تمام. هنيجي لشكل تاني، اعرضي يا انجي معانا. بصوا ده اللي هو الشكل ده، حلو قوي. التايجر في الاسود السادة. بصوا شكله اهو زي ما انتم شايفين. وده برده كام؟ جزء تل وجزء جزء زبده، ومتطعم بجبير من النص. وده برده 175 ولا كام؟ هنأكد سعر. ده 165 بدل 175. يعني خصم 20 على القطعه. كل ده يبقى ب 165. حلو قوي دي على 165. والميزه معظم اللانجر هنا يلبس مقاسات كبيره كمان. تمام. نيجي العرض تاني لوكس برده، اللي هو حاجه زي كده، عاملين عليه خصم برده. اي قطعه خصم 20 جنيه. وده زبده في تل برده. كام النهارده ده؟ 130 بدل 150. 130 بدل 150. اي قطعه بتشوفوها الواننا كلها متاحه، بس عشان وقت الفيديو بنختصر لكم بس وقت مش اكتر. تمام. تمام. في ايه تاني معانا؟ القطعه القمر دي حلوه قوي قوي، تحفه تحفه تحفه. والخامه فظيعه، والله العظيم الخامه تحفه يا جماعه. وهي طويله من ورا. كروس وريني كده. اكس، هي اكس هنا. اكس من ورا، اكس يا جماعه. شكلها حلو قوي. وده النهارده هنقول بكام؟ اقول لكم انا ب 205. ب 235. 225. 235 بدل 255. 235 بدل 255. سوري انا شايفاها 215. 235 بدل 255. بدل 255. حلو قوي. والحته دي فخامه وشكلها تحفه. تسلم ايدك. تمام، خامتها حلوه قوي. نيجي بقى لشغل السواريهات. وده النهارده سواريه معانا على كام؟ ده 155 بدل 200 بدل 175. بصوا 155 بدل 175، حلو قوي وشكله تحفه في اللبس، يبان اوضح. لف لنا بقى اللي من ورا. ممكن بيتربط برضو برباط زي كده يا جماعه، استك كمان عشان خاطر حلو ياخد المقاس، ياخد وضع جسم. حلو قوي على 155 بدل 175 جنيه. هنيجي لحته ثانيه برضو معانا اللي هي زي كده، حلوه برضو الحته دي قوي. انا عايزه اوريها لكم بس. بصوا دي تحفه. ودي كنت قلتي كام يا شهد؟
دي 235 225 بدل 245 بدل 245 هتبقى ب 225 جنيه وتلبس مقاسات كبيره والظهر برده حرف اكس زي ما انتم شايفين كده شكلها خطير تبان في اللبس اوضح حلو قوي قوي تمام تسلم ايدك تمام نيجي العرض تاني برده اللي هو ده شكله تحفه الخامات حدث ولا حرج يعني خاماتها عارفين اللي هي السقعه خامه سقعه كده حلو قوي قوي ودي كام برده النهارده 200 بدل 220 شكله حلو جدا على 200 جنيه يا جماعه بدل 220 عايز اقول مش الاشكال دي بس احنا عندنا كوليكشن كبير قوي تمام لللانجري يا جماعه عندنا البيجاما البرمودا البرمودا البنطلون بص ورينا برده كده بصوا كده البيجاما دي اللي هي الشكل ده عندي الشكل وكل حاجه نازل من 8 20 جنيه 20 جنيه وعندي الالوان بتاعتها الالوان تمام بصي في ثلاث قطع في دي ثلاث قطع برده شكلها حلو قوي الثلاث قطع دي تمام اشكال ما شاء الله حلو قوي في عندي برده القطعتين ده قطعتين برده كل حاجه متسعره على التليجرام هتنزلوا 20 جنيه من ثمنها لما تقولوا ان انتوا تبع مكه بصوا 45 لا 45 هو اصلا هتنزلوا ايه تاني مفيش حاجه ثانيه تنزل بصوا الحاجات اللي زي كده بصوا دي برده الاشكال اللي فوق دي تحفه حلو قوي اشكال اللي هي الرواب والحاجات الطويله كلها في حاجات كتير ما فتحناهاش احنا بس بنديكم لمحه سريعه عن الشغل الموجود بصوا في حاجات زي كده في زي كده بصوا الجمال شكله حلو العبايات الزبده بتاع العرايس هتلاقوها موجوده بصي الاشكال اللي موجوده هنا حاجات ابيضات برده العرايس تحفه حلو قوي الحاجات دي بتبقى متسعره يعني مثلا حاجه زي كده 145 هتاخدوها ب 125 دي ب 190 مثلا بس عشان الاضاءه بعد اذنك يا انجي عشان الاضاءه بصوا هتاخدوها مثلا ب 170 بدل 190 الوان متاحه مش اسود بس بصوا كل ده متسعر حلوه دي برده دي شكلها تحفه يعني بص ده 175 ثلاث قطع هتاخدوهم انتوا ب 155 صح الكلام ولا تمام. ايه تمام ايوه نازل تمام 20 جنيه. كل حاجه نازل من 28 جنيه في برمودات موجوده في حاجات زي كده اللي هي الطوايل دي الحاجات الطويله قوي دي موجوده برده حضرتك برده ده الثلاث قطع ده ثلاث قطع شورت بالكروب توب بتاعه تمام بالروب بتاعه موجود تمام. بصوا الحاجات دي اللي بتلاقوها على الاونلاين بقى بمبالغ كبيره أيوة هنا اسعارها حلوه قوي قوي بصوا الحاجات المجيبة في ناس بتعشق الحاجات دي في اللانجري وفي ناس بتحب الحاجات التانية نيجي بقى للبدل عندنا قسم خاص لبدل الراس معانا والاسعار متسعره ولا على التليجرام كلها موجوده كلها بس التليجرام. هو اي سعر منه هيبقى نازل 20 نازل برضو 20 بصوا الاشكال هنا اهي كل دي اشكال للبدل في العبايات اللي زي اللي تحت دي برضو حلوه قوي بصوا كده في اشكال كتير هتلاقوها على التليجرام موجوده عندنا حاجات كتيره برضو بصوا العبايات اللي زي كده الله دي تحفه دي برضو حلوه الالوان الكتير دي طالعه جديده برضو وبصوا دي تمشوها عبايه تمشوها بدله شغاله معاكم الله عليكم السلام ورحمه الله وبركاته بصوا في حاجات زي كده برده كل دي اسعارها على التليجرام هتنزلوا انتوا 20 جنيه من ثمنها بصوا الاشكال كتير جدا واللانجري يمكن انا اديكم لمحه بس كل ما هتلفوا هتلاقوا اشكال ستانات بصوا ده ستان برده يا جماعه كل ده ستان سواء هوت شورت روب بالكاش بتاعه البيجامات الستان هتلاقوها موجوده الاسود الكابلز موجود ولا ايه بصوا كده أيوة في كابلز برده بصوا برده الازرقات الازرق تحفه حلو قوي ده الميتاليك اللي هو فيه لمعه تمام حلو بيسموه برده الديسكو ده ديسكو ديسكو ده تحفه ده حلو قوي انا بس عايزه اوريكم تشكيله الحاجات يعني اللي بيحب الحاجات اللي هي الالوان اللي فقع الكاشير موجود العرايس اللي بيحب الحاجات السيمبل الهاديه اللي زي كده اللي طالعه جديده برده كله موجود اللي عايزين حاجات سواريهات موجوده بصوا كده معانا انا بس بديكم لمحه سريعه ده انا صورته تحفه ده اللي هو هو مدي زي الاورنج كده اورنج اورنج بيلمع شويه انا بس ايه خدتكم لمحه سريعه في اشكال كتير انا بس ماشيه معاكم كده اوريها لكم الله بصوا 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 الجمال الشياكه ده ب 215 هتاخدوه ب 195 جنيه يعني كل حاجه عليها خصم بصوا ده برده اللطقم بتاعه العرايس موجوده اللي هي الروب الكاش بالشغل ده كله شايفه اشكال الله بصوا بصوا الجمال حلو وده ب 255 هتاخدوه ب 235 بصوا ده الجديد ابو 190 ب 170 يعني ايه كل ما هتلفوا عبايات زبده اللي هي تلبس مقاسات عاديه وخاصه موجوده شغل بصوا كل ما هتقلبوا الشغل ما شاء الله كتير جدا مش اللي بنعرضه بس رواب العرايس برده موجوده الاربع قطع وفي حاجات ست قطع وفي حاجات قطعتين زي ما انتم شايفين كل حاجه بتبقى متسعره هتنزل من 28 جنيه يعني ده ب 205 هتاخدوه طقم كامل ب 195 تمام صح تمام. الكلام ده ب 170 هتاخدوه النهارده ب 150 جنيه يا بلاش ده ب 200 هتاخدوه ب 180 205 هتاخدوه ب 195 طول ما انتم ماشيين كده في اشكال كتير هتلاقوها موجوده هنا
عايزه اقول لكم خلصت جوله النهارده للانجري من عند سنتر النصر. هسيب لكم لينك التليجرام فيه كل حاجه في اول تعليق، الارقام هتلاقوها موجوده في اول تعليق مثبت وهتلاقوها موجوده على الشاشه. العنوان احنا موجودين في القاهره في العتبه شارع الجيش عماره فروح الدور الاول سنتر النصر. يا ريت تطلعوا لوحدكم. هسيب لكم لينك التليجرام اول تعليق، الارقام موجوده طول عرض الفيديو على الشاشه. بحبكم في الله واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان، احنا واقفين قدام عماره فروح اللي موجود فيها سنتر النصر في الدور الاول العلوي. هنوصل ازاي؟ هنركب محطه مترو العتبه، يعني هتركبوا مترو وتنزلوا محطه مترو العتبه وتدخلوا اول شارع الجيش. اول شارع الجيش على اوله كوبري الازهر اللي انا عملت لكم عليه زوم ده. ولو راكبين اي مواصله هتركبوا وتنزلوا عند شارع الجيش في العتبه، هينزلكم برده على اول الشارع تحت كوبري الازهر. هلف على طول كده بعد ما ندخل حوالي ربع شارع الجيش هنلاقي البيت المعمور، وهنلاقي كمان جمبري العتبه ده في ظهرنا على طول، يعني في وش على طول سنتر النصر. هندي ظهرنا على طول كمان لجمبري العتبه وممر الجوهري. انا بديكم علامات مميزه في وشه الناحيه الثانيه. هلف على طول هنلاقي عماره فروح في وشنا. احنا هندخل في الباب العماره اللي انا عملت لكم عليه زوم ده. احنا هنطلع الدور الاول علوي عند سنتر النصر. ولو مش عارفين توصلوا كمان او عايزين تستفسروا عن شحن عن كميات عن اي حاجه، في رقم موجود معاكم اعلى الشاشه للاستفسار عن اي حاجه. هنطلع معاكم الدور الاول علوي، دي كمان اليافطه بتاعتهم بكل ارقام التليفونات ارضي وموبايل وكل حاجه. هنطلع معاكم كده للدور الاول علوي، واول ما نطلع هنحود على طول شمال هنلاقي سنتر النصر موجود معانا. ده تاني فيديو من مكان اطفال، عملنا فيديو العروض عشان كان هيطول معانا، عملت لكم فيديو تاني براندات. يا رب تكون الجوله عجبتكم، ولو لسه ما اشتركتوش اشتركوا لايك للفيديو، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.